الطاعة شرف، والوقوف بين يدي الله منقبة، واغتنام موسم الخيرات غنيمة، يهبى الرحمن من رضي عليه من خلقه. أليس من النعمة أن تمر بالإنسان في كل عام أيام يحيا فيها مع نفسه حياة تختلف عن تلك الأيام التي تعود عليها في أيامه، أيام تتكرر وشهور تتوالى وسنين تتعاقب، وما هي إلا أيام قليلة، وسوف يطل علينا شهر الصبر والقرآن، شهر التوبة والغفران، شهر الدعاء والإحسان، شهر العتق من النيران. رمضان مدرسة متميزة للتربية العملية على أعظم القيم، ذلك بأنه يؤهل الإنسان للارتقاء في منازل المتقين. فماذا أعددنا له؟ وهل نفرح بقدومه؟ يا لها من فرحة للمسلمين في تلك الأيام التي تتكرر عليهم في كل عام، فيحبونها بأرواحهم وأنفسهم. هذه الفرحة ليست خاصة للكبار فقط، بل حتى الصغار الذين لم يفرض عليهم الصيام يفرحون بها، أنه فرصة كبرى للحصول على مغفرة الله علينا، أن نحرص جميعا على استغلال هذه الفرصة الذهبية لتحقيق ما فيه إصلاح أنفسنا ومجتمعاتنا وتطويرها نحو الأفضل، وما فيه أيضا صلاح ديننا ودنيانا من خلال التخطيط الجيد لاستثمار أيام رمضان ولياليه في طاعة الله عز وجل، متجاوزين السلوكيات والسلبيات الخاطئة التي اعتدنا عليها طيلة أيام السنة، وأن يكون إعدادنا لغداء الروح وتفكيرنا في تطهير تزكية أنفسنا والإقبال على الله تعالى في هذا الشهر. وهذا كله لا يأتي بسهولة، وإنما بالرغبة الحقيقية في التغيير نحو الأفضل، وهذا هو الأهم، والأهم من ذلك معرفة وتطبيق ما يراد تغييره من سلوكيات وعادات، والإدراك أن التغيير لا يأتي من الخارج بل من الداخل أولا. رمضان محطة لتقوية رابط الأخوة بين الناس وتحقيق الوحدة بينهما، حيث يلتقي الناس على أعمال الخير والطاعات في بيوت الله وعلى موائد الطاعة، وهو خير وسيلة لتصفية قلب المسلم مع الآخرين. ومن الأمور التي واجب أن نستعيد بها لرمضان التوبة النصوحة، النية والعزيمة الصادقة، كثرة الاستغفار والدعاء، فهو شهر وليس دهر. اللهم وفقنا لطاعتك واجعلنا ممن يغتنمه يا رب العالمين. إعداد الأخت أمل الكون، تقديم الأخ شريف أحمد بافضل. Welcome Ramadan.